السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة على قناتكم حصن إسلام توعية. إذا ما كنت مشترك بالقناة بتمنى تشترك بالقناة وتفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. وإذا ما شاهدت المقاطع السابقة بتمنى تشاهدها بإذن الله تعالى، فيها منفعة لك أو لغيرك، ممكن غيرك يستفاد منها. مستمرين بإذن الله تعالى بسلسلة المغالطات المنطقية، وهي المغالطات نجيب لك مثال واقعي من مقاطع فيديو أو لقاءات حول موضوع المغالطات المنطقية. فاليوم المغالطة اللي راح نحكي فيها هي أكثر مغالطة شائعة، وهي مغالطة رجل القش. نسمع لهذا الشخص ونرجع. حتى الوهابية اليوم وكل عوام المسلمين في الأرض حين تقام الصلاة ماذا يقول الإمام؟ حتى من الوهابية يقول: استووا. هل وجدتم مسلما يجلس؟ استووا. ماذا يفهمون منها؟ رتبوا الصفوف. هل أحد فهم منها الجلوس؟ لما لم يجلسوا؟ طيب لما استوى في حق الله فسروها بالجلوس؟ مجسمة لأنهم هو ما عرف يرد على المعنى، فاخترع معنى آخر بمكان آخر بموضع آخر بسياق آخر ورد عليه لهذا المعنى. يعني مثلا الاستواء لها عدة معاني تعرف من السياق، وهذا معروف باللغة العربية، مثل كلمة عين. عين لها عدة معاني تعرف من السياق، وهذا ما يقال له في اللغة العربية أن المعنى عام ما لم يكن هناك قرينة تدل على معنى آخر. يعني مثلا كلمة عين، لما نقول نحن عين، المعنى العام المتبادر المعروف عند العرب هو العين، فلما نقول عين جارية صار هناك قرينة تدل على أن المعنى العين لا يقصد بها العين العضو، وإنما الينبوع. أو أرسلنا عينا للعدو، يعني أرسلنا جاسوسا، فهنا نعرف المعنى من السياق. وكذلك معنى استوى، فطالما المعنى استوى له عدة معاني، ما تجي على معنى الصلاة استووا وتجي تقول تتمسخر. بنفس منطقك أنا ممكن أقول لك: هل رأيت أحد يستولي على المسجد؟ لأنه أنتم بتقولوا أنه استوى معنى استولى، فهل رأيت مصلين يستولون على المسجد؟ كل واحد بياخذ لك ناحية بيقول لك هذه المنطقة تاعيتي وبيستولي عليها قوة وقهرا. يعني بنفس منطقك أنا عم بحكي، معمول أنه المعنى هكذا، لكن نحن ما نؤمن به أنه ما آمن به الصحابة. كيف فهموا الصحابة؟ نفهمها ونقول أن الاستواء معلوم والكيف مجهول. الاستواء معلوم والكيف مجهول. معظم السلف، ونعني بالسلف الصحابة والتابعين ومن بعدهم 3 أجيال، معظم السلف وقفوا عند هذا الأمر، قالوا: نثبت لله ما أثبته لنفسه وهو اليد مثلا، دون تشبيه ودون تنظير نهائيا، ونقول بعد ذلك الله أعلم. وهذا بينقلنا لموضوع تاني، وهو موضوع التجسيم، يلي هو مبني على مغالطة رجل القش. كيف يعني؟ أهل السنة والجماعة من الصحابة والتابعين وتابع التابعين يؤمنون أن الله ليس كمثله شيء، لكن بنفس الوقت يؤمنون أن لله يد وأن لله عينا، إيمانا على ظاهر المعنى دون تكييف أو تعطيل. طيب بيجي هذاك الشخص بيقول لك: أنتم مجسمة. طيب يا حبيبي، كيف نحن مجسمة؟ ما هو هذا الإشكال؟ هو أننا نقرأ كتاب الله عز وجل، نجد في كتاب الله عز وجل آيات بحسب الظاهر تعكر علينا هذه العقيدة التي ينبغي أن نغرسها في نفوسنا، وهي أن الله منزه عن سائر النقائص، منزه عن أضداد ونقائض هذه الصفات. يعني مثلا نقرأ قول الله عز وجل: يد الله فوق أيديهم. طيب، وقلنا أن الله مخالف للحوادث. طيب، إذا قلنا يد الله فوق أيديهم، إذن فكأننا نقول أن لله يدا، وإذا قلنا إن لله يدا فنحن لا نعلم إلا هذه هي اليد. وإذا قلنا إن لله يدا فنحن لا نعلم إلا هذه هي اليد. بيقول لك لأنه نحن عنا عين وانت عم تقول عنده عين، يبقى أصبح انت عم تجسمه. لا، انت لأنك ابتدأت التجسيم، ابتدأت التخيل، فصار عندك هذا الإشكال. أما إذا كنت منطلق من أساس ليس كمثله شيء، ما راح يستشكل عليك الموضوع. لكن أنت منطلق بالأساس مخترع رجل قش
وهو أنه عيننا جسم، يبقى عينه جسم، يبقى أنت مجسم. أنت اللي عم تشبه الله لأجسامنا، فعمليا أنت اللي عم تصنع رجل القش، ما نحن. أنت المجسم، ما نحن المجسمة. اللي بيتوقف على اللفظ على ظاهري ما لم تكن له قرينة هو الأصل باللغة العربية. أما اللي بقعد تأوله وتخرجه من معناه مشان تعطل صفة أو تعطل وصف الله به نفسه لمجرد أنه هذا الوصف مشترك لفظا أنا أتكلم مشترك لفظا مع مخلوق، يبقى هذا اسمه عندك التجسيم. فلو نظرت لأصل الادعاء فلن يقوم الادعاء إلا بادعائهم أن الله مثل مخلوقاته. فإذا بتلاحظ أي واحد بيتهمك بالتجسيم راح يجي يقول لك أنتم تقولون أن لله عينا أو أن لله يدا. طيب ونحن لنا يد. طيب مين قال لك يده كيدنا؟ اليد يعني جسم. مين قال لك اليد عند الله هي جسم؟ مين قال لك أن اليد يد الله هي جسم مثلنا نحن؟ على أي أساس عم تفترض أنه هذا الموضوع صحيح حتى تقول مجسمة؟ ونحن لا نعلم إلا هذه هي اليد. لا أنت خلص ألزمتنا بشيء لم نلزم به أنفسنا وجاي فتقول لي لا أصبح كيف يعني؟ هكذا قال: نثبت لله ما أثبته بدون تكييف وبدون تشبيه. طيب لكان كيف؟ نقف عند هذا الحد. طالما عم تسأل كيف يعني أنت عم تسأل عن الكيفية، عن الكيف، والكيف نحن لا ندري لأن الله لم يشرح لنا هذا ولم يعلمنا بهذا، فنقف بالموضوع كما وقف الصحابة. خلاص هكذا نزل هكذا نؤمن. فما في داعي تجتهد من عندك والله كيف يعني استوى، كيف يعني له يد، كيف لا. ما هو أنت كيف هاي يعني كيفية، أنت عم تسأل عن الكيف. عم تسأل عن الكيف يبقى أنت محتاج وحي. عقلك محدود، عقلك مستحيل يعرف كيف حصل هذا. فالموضوع ببساطة أغلب الناس اللي بيتهموك بأنك مجسم هو شخص بالأساس عم يقارن الله بمخلوقاته. لمجرد ماذا؟ لمجرد اشتراك اللفظ. مثل اللي يجي بيقارن خمر الدنيا بخمر الآخرة. نفس العقلية، والله نفس العقلية، ما اختلف عن الموضوع. بيقول لك هنا خمر وهناك خمر أصبح يبقى خمر الجنة مثل خمر الدنيا. نفس العقلية، لكن عشان الناس ما تضحك عليهم يروحوا بيكبروا الموضوع انه الله مثل مخلوقاته يبقى هدول مجسمة، نحن ما مجسمة يبقى نحن بنقول لا. فهذا موضوع تافه جدا. يعني مجرد تفكر انت ما دخلت بالنقاش هذا قلت له مين قال لك أن يده مثل يدنا؟ يا اليد يعني جسم. مين قال لك اليد يعني جسم دائما؟ يبقى شو هي؟ هذا نحن بمفهومنا لأن نحن مخلوقات، عقلنا جعل الله أنه يدنا جسم. خلاص الله تعالى كيف يده؟ الله أعلم. نقطة انتهى. لا تعلم ما هو ربك. نحن نعلم أن الله علمنا ما ينفعنا في إيماننا. يعني علمنا صفاته، علمنا أسماء الحسنى. له يدان ولا له أكثر من يد، هذا الشيء ما بيعنينا. نحن نقف كما وصف نفسه وكما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عنه، لأنه معرفتك لذاته هذا ما راح يزيد إيمانك ولا راح ينقص إيمانك. يعني افتراض، هذا مجرد افتراض عشان الناس اللي بتقصص مقاطع الفيديو. افتراض لو كان لله 100 يد ولا لله يدين، هذا الموضوع ما راح يزيد إيماني ولا راح ينقص إيماني، وإنما راح يزيد إيماني وينقص إيماني هو صفاته. لما بنعرف أن هناك إله لا يسمع لا يعين عباده، هذا ليس بإله يعبد، فهنا الإيمان ينقص. لذلك نحن لما نحاجج الشخص عم يعبد حجر ولا عم يعبد صنم بنقول له هذا لا يسمع، هذا لا يغيث، هذا لا يفعل شيء، فلا يعبد. فالله أطلعنا على الصفات التي تزيد الإيمان والأمور التي لا تزيد الإيمان، وبالأساس عقولنا ما راح تستوعبها، توقفنا عندها، ما أخبرنا أكثر من هيك. فالموضوع محتاج أنك أنت تعرف عقلك، حدود عقلك قبل ما تتكلم بهالمواضيع. أنت لما تتكلم بالصفات هي أو لما تدخل بالمواضيع هي، هل عندك علم غيب أطلعك الله عليه قال لك لا هيك المعنى؟ لا. طيب كيف آمن الصحابة؟ آمنوا أنه معنى على ظاهره، يؤخذ المعنى على ظاهره ما لم يكن هناك قرينة تدل على معنى مخالف له. ولو هنا تنتهي الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.